السلام عليكم كامل، ان شاء الله تكونوا بيان. اليوم واش راح ندير؟ راح نحل لكم ليكزامان تاع مات 3 2015 2016. ان شاء الله تفهموه. سينو اللي ما فهمش يقدر يبعث لي يخلي لي كومونتير نفهمه وحده. الحاجه اللي ما فهمهاش نفهمها له. بون دوكا نبداو بليكزيرسيس 1. هنا انا كتبته باسكو علاش عندي في التليفون ما عنديش سوجي. عاود كتبته باش يبان لكم هنايا. هنا واش demandana l'exercice 1 قالنا étudier la nature des séries numériques suivantes et calculer les sommes de celles qui sont convergentes. هنا قرا مليح لا كيستيون. واش قالنا étudier la nature سما نشوفوا اسكو converge ولا diverge. هنا كيفاش نديرو نحسبوها بلا ليميت. باغ كونطخ هنايا واش نديرو هادي قالنا هنا calculer la somme des celles qui sont convergentes. سما هنا واش نديرو نحسبوا لا somme كي تكون converge لا سيري. اذا هي converge سما هنايا نحسبوا لا somme. واش نجو نحسبوا هادي نديرو لا ليميت تاع هادي. قبل كامل واش عندنا 3 شوز نحفظوهم اللي يتحفظوا حفيظه. عندنا هنايا لا سيري تاع جيومتريك تكتب هكا. لا سيري تاع جيومتريك عندها هنايا كيفاش نعرفوا اسكو كونفيرج ولا ديفيرج. هنايا تو ديبون الأ. اذا كان الأ هنايا supérieur strictement 1 يكون ديفيرج. وإلا كان هنايا بين الموان 1 والأن ويكون يساويهم يعني supérieur ou égal à moins 1 ولا inférieur ou égal à 1 تكون converge. هنا واش عندنا في لا سيري جيومتريك؟ عندنا لا سيري جيومتريك تكون a puissance n هكا تكون. هنا ça dépend الأ. نجو نشوفو الأ هنايا. الأ إذا كان كبير على الأن supérieur à 1 strictement 1 ما يساويش الأن تكون ديفيرج. وإلا كان بين موان 1 والأن ولا supérieur ou égal à moins 1 inférieur ou égal à 1 يكون converge. نجو لا دوزيام واش تقول؟ قلنا لا سيري برينسيبال هي تاع ريمان. لا سيري برينسيبال تجي دايما تكتب هكا. هذه لا فورمول تاع 1 sur n alpha. هنا كيفاش نعرفوا ديفيرج ولا كونفيرج؟ نشوفوا الالفا هنا. الفا سي الفا supérieur strictement à 1 تكون كونترير تاع هادي. هنا عندنا ديفيرج في لا سيري جيومتريك. لا سيري برينسيبال تكون ديفيرج. هنا لا سيري برينسيبال تكون كونفيرج. نجو نشوفوا كي يكون الفا supérieur ou égal à moins 1 ولا inférieur ou égal à 1 سي الفا بيناتهم وتقدر تساويها تكون ديفيرج الكونترير تاع هادي. شفاو بلي هادي راح تكون كونترير تاع هادي في لا ناتور وهادي كونترير تاع هادي. شفاو لها هادي. نجو هنا نشوفو هنايا لا سوم دون سيري. هادي u n عندنا سيري u n si l si égal à s معنا converge. si égal à plus l'infini ou moins l'infini تكون ديفيرج. هادي تشبه لهادي. عندنا دي converge وهادي ديفيرج. هاي من هنا لا هنا راح تكون كونترير تاعهم. شفاو عليها هادي. عندنا troisième chose quatrième chose لازم تاني نحفظوها اللي هي لا ليميت un. هادي لا ليميت un. هادي لا كاتريام. هادي كاتريام. هذه هي الكاتريام اللي نحفظوها. واش نجو نديرو هنايا لا ليميت تاع ان. هنا كيفاش نعرفوا اسكو كونفيرج ولا ديفيرج؟ تاني نحسبوا لا ليميت تاع ان. سي لا ليميت ان ايكال كي ان تروح بلس لانفيني ايكالا ال.
L différent de 0. هنايا واش راح نديرو؟ نقولو diverge. دايما كي يكون différent de 0 يكون diverge. هنا عندنا تاني sinon si limite un تكون 1 تروح بلس لانفيني ايكال 0. هنايا ما نقدروش نقولو ديفيرج وما نقدروش نقولو كونفيرج، باسكو علاش؟ هنايا تقدر تكون ديفيرج وتقدر تكون كونفيرج، راح تكون في لي دو كا ديفيرج ولا كونفيرج. هنا عندنا ميثود واحده اخرى نعرفوا اسكو ديفيرج ولا كونفيرج، ونقدروا نعرفوها من هادو لي دو، لا سيري جيوميتريك ولا سيري برينسيبال. بيان سور ما راحش يعطونا هنايا ديريكتومون سيري تشبه لهادي ولا تشبه لهادي، لازم يعطونا سيري كومبليكي حنا نرجعوها تشبه لهادو الزوج. دايما احفظوهم هادو يتحفظوا، اكتبوهم وحفظوهم. ها هي وهادي تاني تتحفظ، اكتبوها وحفظوها. نجو ليكزارسيس 1. هذا ليكزارسيس 1 هذا هو. هنا واش قالك ايتودي لا ناتور، نجو نديرو لا ناتور تاع هادي الاولين وما قالك سيل كي سون كونفيرجونت نديرو لا سوم تاعها. حنا نشوفو هنا الا كانت كونفيرج نديرو لا سوم، الا ما كانتش كونفيرج ما نديروش لا سوم. ندو ليكزارسيس الأ. هاي عندنا هنا هاي الأ، هذه هي étudier la nature. واش نديرو؟ نحسبو لا ليميت تاع هادي تو سامبلومون. نديرو ليميت ان كي تروح بلس لانفيني تاع 2n كاري moins 1 sur n كاري بلس 1 ايكال. حنا عندنا هنا كاين اللي يحلوها بدو ميثود. لا ميثود الاولى اللي كي تكون عندنا بولينوم سور بولينوم ندو اللي عنده بيسونس كبيره سور اللي عنده بيسونس كبيره في البولينوم دوزيام. واش نديرو؟ نديو 2n كاري، هنا عندنا يخي 2n كاري اللي عنده بيسونس كبيره على n كاري اللي هنا اللي عنده بيسونس كبيره يقال 2، هنا يقال 2 n كاري. هنا نكتبو ليميت ان تروح بلس انفيني، متنساوش لا ليميت. هنايا نروماركيو بلي هادي تروح مع هادي، واش يبقى لنا زوج، سما لا ليميت هي زوج. كاينه لا ميثود دوزيام اللي حلوها هكا ليميت تاع ان بلس انفيني. واش دارو؟ جبدو هنايا الان كاري عامل مشترك، رجعوها هكا ان كاري فوا 2 moins 1 sur 1 carré sur 1 carré fois 1 plus 1 sur 1 carré. بعد 1 carré تروح مع 1 carré تعطينا لا ليميت كي 1 تروح بلس لانفيني تاع هاي يبقى لنا هذا sur هذا، يبقى لنا 2 moins 1 sur 1 carré sur 1 plus 1 sur 1 carré. هنا نجو نحسبو لا ليميت تاع 1 sur n au carré هي لا ليميت كي ان تروح بلس لانفيني هي 1 sur بلس لانفيني. 1 sur بلس لانفيني 0 معروفة هادي. هنا تاني كيف 1 sur بلس لانفيني 0 معروفة هادي تاني. ايغال واش؟ ايغال 2 sur 1 اللي هي 2. عطاتنا لا ميم ريزولتا هادي وهادي. هنايا اللي زعما اللي نسى كيفاش يدير هادي لا ميثود. في المات كاين بزاف لي ميثود اللي تقدروا تحلوا بهم، ماشي لازم تشدوا ميثود وحده. عندكم هنايا كيفاش نعرفوا اسكو ديفيرج ولا كونفيرج. حسبنا لا ليميت، قلنا بلي لا كاتريام شوز هادي هنايا لا ليميت تاع ان. لا ليميت تاع ان كيكون ايغال ان نومبر ريال ديفيرون دو زيرو يكون ديفيرج. وحنا هنايا حسبناها ديفيرون دو زيرو ايغال 2 وهذه ديفيرون دو زيرو، سما هنايا وشنو ديفيرج. هاي ديفيرج واش معناتها؟ ما عندهاش صوم، ما نحسبوش لا صوم باسكو هما واش قالنا؟ قالك حسبوا لا صوم سي
la somme de celles qui هذيك calculer la somme de celles qui sont convergentes. اسمها هذه diverge هذيك نكتبوها هنا diverge نكتبوها هذه هيك diverge ما نحسبوش لا somme تاعها. ندو دوكا البي